الرفق الغماشي يشمل مماته. يا إمامنا يا أمين يا سند للمسلمين يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله، تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام. طول حياتي وصلاتي بدأ أصلي وراه محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلح صلاته بدها صفاته. يا بخت الرفق الغماشي يشفع في مماته. من أول يوم في أمري سمعت أبويا أمي بيصلي عليك اللهم صلي عليك. حببني في الإيمان حسسني بالأمان وتعلقت بي اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نفسي أشوفك في المنام يا رسول الله وأبقى كتفك منام يا حبيب الله. وأنا شرف له صحبتك وخدي في صفوف أمتك وتعامى في